مرحبا رحبا مع الطرب ورد وكادي فيه ورد وكادي في عروس المصايف ديرة الحمية وارثين الحمية يا ابن ريفة ترى الموضوع ما هو بعادي لا تقولون عادي وانت فارس وعينك في شداد المطية لا تضيع المطية البقال الرجال الفخر والمبادئ حافظين المكان المناسب يرفع المعنوية زد والمعنوية اتمشى واسير في معالم بلادي وافتخر في بلادي العلاقة قوية والمعاني قوية والمكانة قوية دله بدون عيلو دلتين بالقنادي قندات بالقنادي اقربوا واشربوا بدلها الشاذلية كيفنا الشاذلية وكم ناديت وانت ما تجيب المنادي بح صوت المنادي وانت جنبي ولا انت من وراء الجاذبية مبعد الجاذبية يا للطايف المانوس للعز حادي كامل العز حادي اطلعوا للهدى ولا انزلوا للحاوية وانت وين الحاوية في ثوبين ثوب ابيض وثوب الرمادي وش تبي بالرمادي وثوب ابيض وغير الثوب ثوب ليا لا تقولون ليا اعتبرني عن ابن حميد وانت ابن هادي وين راح ابن هادي راية العز تطرح وسط نجد العلية حي نجد العلية فيها ضابط خفر لكن ما هو قيادي وانت راجل قيادي يصرفون العساكر لجل عينك تحية تستحق التحية وقت الصباح وراح وقت النادي راح وقت النادي ودائما منهج ما يترك العصبية يبغى العسلي وانت شاعر وانت تسلم وانت في بطن وادي وانت كنت حب لك فالطايف جنادرية وانت وجنادري راح الوقت المرير وراح الوقت الجوادي جابعين وجوادي ادري انك ما تبغى طاري الجاهلية تكره الجاهلية لا تجي